مثل ذني السيطرات اللي كان. انا مرة قلت للسيد رئيس الوزراء باجتماع مجلس الوزراء دعوني، قلت له هاي السيطرات كلها ما لها فائدة. شلون؟ قلت له ولا لزموا اي شيء. هو بالضبط يعني بس عرقله للمواطن وتاخير للمواطن، والمواطن يحكي علينا، يحكي على نظام السير والزحام وهذا، وكل السيطرات عنق زجاجة. اي بالضبط. كلها يعني هذا جسر المثنى يم ملعب الشعب. بالصعده سيطرة. هو الزخم كله عليه بالنهار، لان هذا الشارع اللي يبدي من جسر المثنى ينزل باتجاه الاندلس باتجاه 52، هذا الشريان الاكبر للرصافه صباحا. كل الرصافه عليه. فانت تسوي عنق زجاجة فوق الجسر وتسوي منبر ضيق واللي لا شيء، يعني اللي لا شيء. بعدها لا شالوها، جو يسوون سونار، انا رفضت. ها بالسيطره سونار هاي؟ اي رفضت. تصير كارثة. وتوسلت بيهم، بعدين خلوه وين؟ قريب على كهرمانه، وهسه شالوه. شالوه.